السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيت نشارك معكم افضل طريقه لاحتفاظ بالجبن المبشور. كاين شحال من طريقه باش تحتفظي به، كاين يقول لك قطعية وديريه في ال congélateur، كاين يقول لك râpez. انا اليوم راح نعطيك افضل طريقه اللي هي المخيره، هي انك كي تقطعي يعني على حسب ما تستهلكي في اليوم ديالك، راح تجي تغلفيه بال papier film كيما هكا. هذه هي الطريقة ديالي، انا راني مغلفه ومدوره شحال من خطره. هنايا لازم هذاك ال papier يلامس لك السطح باش ما يدلكش هذيك القشرة. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية، انا ما ننصحكش تكونجلي حبيبتي في المجمد. déjà هذا اصلا راه تحضيره جبنيه، ما راهش فرماج. هذه هي، هذا راه تحضيره جبنيه. ديري في ال congélateur تعاودي تخرجيه، جربتها من قبل، كي راح تبغي ترابيه راح يولي يطلق لك الماء، راح يولي يتفتت لك كيما هكا. بالك اليوم جربينا، راح يكتبوا لي في التعليقات. اذا ننصحكم تحتفظوا به بال papier film كيما هكا، هذه هي افضل طريقه، وديروه في فريجيدار عادي جدا. سلام.